عايزه تعملي احلى رز مصري محمر، اعملي زي ما انا هقولك بالظبط دلوقتي. هتحطي معلقه سمنه ومعلقه زيت ذره، وبتحطي بعد كده بتسيبيهم يسخنوا شويه، وبعد كده بتحطي شويه رز صغننين مش كتير. هو الرز بيزيد بس مع السوا. تمام، وتقعدي تقلبي فيه لحد لما يتحمر بالشكل ده او اغمق شويه. انا هصبر عليه شويه، وبعد كده باقي الخطوات هقولك عليها لما اجي احط كميه الرز التانية. هو خلاص كده لونه بالنسبه لي بقى كويس، لانه عشان يبقى لونه ذهبي. بعد كده احط الرز زي ما انتم شايفين كده. حطينا بقيه كميه الرز. طبعا انا عامله على قد فردين بس، يعني انتي لو عامله لاربع افراد 5 افراد بتكتري بتزودي كميه الرز. بس طبعا كميه الرز المحمر بتبقى قليله دايما. اوعي تكتري رز محمر عشان ما يبقاش 3/4 الرز شكله محمر والباقي ايه ابيض. انت بتعملي كده ايه اللي هو توازن ما بين اللونين في نفس الوقت عشان الرز يطلع شكله حلو، وفي نفس الوقت التحميره زي ما بقول لك كده بتاعت الرز، عشان اللي هو الرز اللي انت بتحطيه في الاول عشان يطلع ذهبي. بس انا كده عامله على قد فردين، هقعد اقلب فيهم شويه يتشوحوا. تمام، وبعد كده احط اي مرقه عندي. بس انا عندي لحمه، احط المرقه بتاعتها. وطبعا انا محدقه مرقه اللحمه، حاطه فيها ملح وكمون وفلفل اسود. ممكن ما تحطيش كمون، ممكن تحطي ملح وفلفل اسود، بس الفلفل الاسود يبقى ذره بس. ده في مرقه اللحمه. هشرب دلوقتي الرز معاكم. اديني شربت الرز. معنى ان الرز بيغلي كده معنى انه اتشوح كويس. ثانيه واحده. معنى ان الرز بيغلي كده معنى انه اتشوح كويس. تمام. وطبعا البصل اللي باين ده انا كنت مقطعاه في مرقه اللحمه. سوري، البخار بيضايق الصوره بتاعت الكاميرا. معنى ان الرز يغلي كده ان هو اتشوح كويس. وهنا دي حته البصل اللي انا مقطعاه في مرقه اللحمه بيخلي طعم الرز حلو برضو قوي. تمام. بس هتفضل تغلي كده تمام لحد ما تشرب ميتها. اول لما الرز يشرب ميته بنوطي عليه. تمام، بنوطي عليه ونسيبه بقى يستوي على البخار كده بتاعه، وبنغطي عليه. بيطلع معاكي احلى رز.